مجموعة سرية دولية من عبدة الشيطان والمتحرشين بالأطفال يحكمون العالم، يسيطرون على كل شيء، يحركون السياسيين، يتحكمون بوسائل الإعلام ويسيرون هوليوود، ثم يخفون وجودهم. لقد كانوا مستمرين في حكمهم للعالم لولا شخص واحد، دونالد ترامب، عندما بات رئيساً للولايات المتحدة. ما سمعته للتو هو الإيمان العميق لأحدث جمعية سرية في العالم، فهؤلاء ليسوا مجرد مؤيدين تعته بحب ترامب، بل ما يظهر من جمعية كيو آنن السرية، وعلى رأسهم هذا الرجل جيك أنجولي، وهو من أبرز وجوه الجماعة الذين شاركوا في اقتحام الكونغرس. عادة ما يرتدي قلنسوة من الفرو وعليها قرنان، ويقدم نفسه بأنه عراف جماعة كيو آنن التي غيرت مفاهيم الجمعية السرية صاحبة التآمر على العالم، مثل الماسونية والجمجمة والعظام والمتنورين وفرسان الهيكل، إلى مفهوم جديد لجمعية سرية أيضا، لكنها ليست متآمرة بحسب ما تقدم نفسها، بل تتصدى لمؤامرة الدولة العميقة التي تحكم أمريكا وبالتالي كل العالم. أما بطل كيو آنن ومخلص البشرية هو ترامب، أكثر شخص مثير للجدل بالعالم، والذي انتخب أصلا بحسب كيو آنن لوضع حد للدولة العميقة المتآمرة على الكوكب، فيما تطلع الجمعية بالكشف عن جهود ترامب التي يبذلها خلف الكواليس في حرب الدولة العميقة، بينما يشير مفهوم العاصفة إلى حدث سيقع مستقبلا يفضي إلى اعتقال الألوف من الناس، بينهم أعضاء مؤثرون بالجمعية يخضعون لمحاكمة عسكرية ويزج بهم في سجن غوانتنامو، قبل أن يحكم الجيش الأمريكي البلاد بقسوة تمهيدا لثورة أمريكية ضد الدولة العميقة تحقق المدينة الفاضلة على الأرض. كما أن هذه المعركة ستقرب يوم حساب، وإحدى علاماته القبض على مرشحة رئاسة السابقة هيلاري كلينتون وإعدامها. ورغم أن نشاط الجمعية بدأ منذ عام 2017 مع وصول ترامب للبيت الأبيض، إلا أن تنبه السلطات الأمريكية لخطرها كمنظمة ذات تأثير عميق يتبعها الملايين، حتى ظهور دور كيو آنن ورموزها في اقتحام مبنى الكونغرس للانقلاب على نتائج التصويت ودعم ترامب بوجه الفائز جو بايدن. فما هي جمعية كيو آنن السرية وكيف تعمل؟ الجنود الرقميون. ما زال أكثر ما يميز جمعية كيو آنن التي ظهرت بالولايات المتحدة عام 2017 امتلاكها جيشا كبيرا من الجنود الرقميين الذين يديرون أعمالها منذ بدأت منشورات كيو على موقع تشانفور، حين وضع مستخدم مجهول سلسلة من المنشورات موقعة باستخدام حرف كيو، زاعما أنه يمتلك ما يعرف بتصريح الوصول كيو، الذي يسمح لمستخدمه بالاطلاع على معلومات أمنية سرية ومقيد نشرها في أمريكا. وقد أصبحت هذه الرسائل معروفة باسم قطرات كيو، في إشارة إلى تسريب المعلومات السرية أو فتات الخبز، كمصطلح يستخدم لوصف تتبع بقايا الملفات الإلكترونية في أجهزة الكمبيوتر، وعادة ما تكون مكتوبة بلغة مشفرة تتخللها شعارات وأفكار مؤيدة لترامب وتعهدات بالولاء له. أما الآن باتت معظم المنشورات تظهر على موقع كان 8، وهي نسخة معدلة من لوحة الويب المغلقة شان 8، ما مكن الجمعية من ترويج نظريات مؤامرة حصدت من خلالها عشرات آلاف المتابعين على مواقع التواصل الاجتماعي. ورغم محاولة تويتر وفيسبوك ويوتيوب إغلاق جميع الحسابات المرتبطة بالجمعية، إلا أن كيو آنن السرية ما زالت تشق طريقها بشكل متسارع حتى داخل البيت الأبيض، لتقدر جهات أمنية أمريكية وصول عدد مريديها إلى الملايين. كما انتشرت الحركة خارج أمريكا، من أوروبا وصولا إلى أستراليا،
وبحسب مركز سوفان للدراسات الأمنية فإن كيو آنون هي تشكيل غامض مؤيد لدونالد ترامب الذي يمثل بالنسبة للجمعية قوى خير تقاتل بالسر عصابة هي الدولة العميقة التي تسيطر على الولايات المتحدة منذ عقود. أما الدولة العميقة بحسب كيو آنون فهي منظمة سرية تضم مسؤولين كبار في الإدارات الأمريكية وآل كلينتون وأوباما، إضافة لعائلة روتشيلد والمستثمر النافذ جورج سوروس، مع نجوم من هوليوود وشخصيات نخبة عالمية، وجميع هؤلاء يشكلون شبكة دولية للاتجار بالأطفال لأغراض جنسية. وقد بدأت نشاطاتهم على الأرض قبل أعوام في مطعم بيتزا في واشنطن العاصمة، ويريدون إنشاء نظام عالمي جديد يسيطرون فيه على الدول. ومن بين ما تدعيه هذه الحركة أن تحقيق روبرت مولر في التدخل الروسي في الانتخابات الرئاسية لعام 2016 كان في الواقع خدعة اتفق على تنفيذها المدعي الخاص وترامب لإسقاط الشبكة الإجرامية السرية. كما تتبنى كيو آنون نظريات المؤامرة عن أشخاص السحالي والنظريات المعادية للسامية من بروتوكولات حكماء صهيون، إضافة لتسبب أبراج الجيل الخامس في ظهور فيروس كورونا، مع نشر الدعاية المعادية للقاح على أنه صمم للتحكم بالبشر. أحباب ترامب. لم يستطع ترامب إخفاء حبه لجماعة كيو آنون عندما وصفهم بأنهم جماعة من المحبين لبلدهم، رغم تصنيف مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي FBI للجمعية كتهديد إرهابي محتمل وتحريض على العنف قد يؤدي لثورة سياسية. كما أعاد ترامب مرارا وتكرارا منشورات الجمعية السرية ضمن تغريداته، خاصة تلك المتعلقة بتزوير الانتخابات لإسقاط ترامب من قبل الدولة العميقة، وهو الأمر ذاته الذي فعله ابن ترامب إريك وأيضا ابنته إيفانكا، من دون النظر إلى اتهام الحركة ببث الكراهية وخطابات معادية للسامية، حتى وصل الحال بظهور أتباع للحركة في لقاءات دونالد ترامب رافعين لافتات عليها حرف كيو وشعار حركتهم حيثما يذهب أحدنا نذهب جميعا. كما أن 14 مرشحا من المحافظين للانتخابات البرلمانية أبدوا تأييدا للحركة، فيما نشر مستشار ترامب السابق للأمن القومي مايكل فلين على تويتر مقطع فيديو يكرر فيها شعار كيو آنون بعدما تعهد بالولاء للدستور الأمريكي، لتصبح جمعية كيو آنون أكبر خطر يتهدد الولايات المتحدة من الداخل مع وصول بايدن إلى الحكم. وأنت، هل تعتقد أن الجمعية السرية الجديدة بطريقها لتفكيك الولايات المتحدة، أم تراها إحدى الحركات التي تروج لنظريات مؤامرة غريبة ستنتهي للزوال كما كان مصير غيرها؟